شفت بزاف ناس ماشي غير حبوا يأذوني، كاين ناس حبوني لو كان نقدر نحكي، لو كان يجي نهار هكا كش نهار نقدر نحكي وش جوزت انا في 2025، 2024، وش صرالي والتخطيطات اللي تخططت لي والامور اللي صرات لي باش نطيح وباش نخسر وباش نصراو لي مشاكل كبار كبار. كي نقول لكم كاين ناس يتمناو يشوفك ميت، يشوفك في الحبس، يشوفك تخسر كاع واش عندك. Malheureusement voilà، هاد العفسة ما كنت دايرتها في بالي، كنت داير في بالي impossible. شتو كي تعاملوا الناس بتربيتكم تقولوا impossible كاين بنادم يقدر يتمنى لي الشر à ce point. Eh ben existiو هاد الناس malheureusement، وانا واجهتهم في 2024 وشفتهم في 2024، وبزاف ناس اللي درت فيهم خير وداروا فيا شر. Donc والحمد لله، سبحان الله، يمكرون ويمكر الله. عبالكم شحال من بنادم سيا يطيحني في 2024 وسيا يديروا لي مشاكل وسيا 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 وسيا، يمكرون ويمكر الله. ربي اش ملاح. كاين des gens يحبوك الخير، كاين des gens ما يحبولكش الخير، و surtout الناس اللي يعرفوك في الحياة الحقيقيه، ماشي الناس اللي يتبعوك هكا، parce que اللي بعيد عليك والله ما ياديك، يعني يسيي يدير لك شوشره، يدير لك حاجه، بصح اللي ياديك هو الانسان اللي قريب منك، اللي ياديك هو الانسان اللي يعرفك personnellement. Voilà، donc هذه الحاجة اللي وليت انا ما نحكيش كلش في les réseaux sociaux كيما كنت بكري. ما وليتش، ماذا بيا شغل je sais نحبكم، نحب نقصر معاكم، نحب نشونجي معاكم، mais malheureusement tellement شغل فطنت لها لهاد الحاجة وشفتها بعيني que ناس قراب هما اللي اديوك وهما اللي يديروا لك حاجات عيانين وهما اللي يستغلوا واش تهضري ولا واش تقولي ولا كيفاش راكي عايشه ولا باش يأذيوك. Donc ماشي نتوما، مانيش نهضر عليكم نتوما اللي في المواقع، يعني ما كنتش نهضر على الناس اللي تحبني ولا نهضر على ناس المهم يعرفوا روحهم en tout cas. Donc وليت مانيش بزاف انسانه open book كيما كنت. كنت بزاف open book، كنت بزاف شغل اللي في خاطري نهضرها نبارطاجي et tout، وتاديت بزاف. ربي à chaque fois الحمد لله يا رب هكا يرفدني هكا ويحطني هكا، ريحي هنا ريحي. سبحان الله، هكا كي نقول لكم هكا يجي نهار، يجي نهار، je sais كي يجيك شنو بالك نولي في عمري 50 سنه، 60 سنه، نحكي لكم هكا مغامراتي كي تبرد. Donc imaginez شغل هكا ربي يدير لي هكا يرفدني، روحي بنتي ريحي هنا، شوفي ريحي ريحي، وانا ندبر راسي. الحمد لله، هذا ما كان، c'est tout. Donc 2025 بدلنا العقليه، بدلنا العقليه، هذا واش نقدر نقول. Allez bisous، انا نروح نكمل واش عندي ندير، عندي شي خدمة نفريها ونروح ندير sport تاعي، نروح نريكوبيري دراري، وهذه هي. وهكا هاو هاي لك لازم تعرفوا في حياتي. Allez bisous، نحبكم.